السلام عليكم ورحمة الله الاخوان. بالنسبة للناس اللي كتزرع الفصه وكينوض معاها الربيع، غير اللي بغيت نقول وهو راه كاين الدواء ديال الربيع، يقدر يقتل الربيع كلشي ويخلي لك غير الفصه بوحدها. غير هو بالنسبة للدواء هذا الا بغيتي تداوي به خاص تتكون الفصه تكون فيها الورقة من 3 الورقات حتى ل5 الورقات. ما تداويش ما حد يلا زرعت، الا زرعتي الفصه ولا يلا كتنبت، حتى تكون فيها 3 الورقات الفوق، من 3 حتى ل4 الورقات حتى ل5 الورقات، عاد يمكن لك تداويها بهاد الدواء هذا. راه كيقتل كلشي الربيع، كتبقى الفصه بوحدها. وهادشي جربناه وشفناه عند الاخوان. بالنسبة للسميه ديال الدواء راه لحتو البارح في التصويره، وغادي نديرو في التعاليق، وغادي نكتبو في العنوان السمية، بان ما كاينلاش نسميوه بالنسبة وسط الفيديو. الثمن ديالو راه كيدير شي 6000 ريال الليترو. القطار راه غادي يهز لك 2 لتر اللي غادي يهز لك القطار، يعني عندك القطار خاصك 2 لتر من هذاك، يعني 12000 ريال. اما التوقيت ديال الدواء فاش يمكن لك تداوي، هو غادي تجنب غير الضبابه الا كاينه الضبابه ولا الا كاينه الشتاء. اي وقت بغيتي تداوي ماشي مشكلة، غير ما تكونش الضبابه. وقت الضبابه ما تداويش، ولا وقت الا كاينه الشتاء ما تداويش. وهذا والسلام، والله يوفق الجميع ان شاء الله رب العالمين.